السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا كامل ملاح. اللي جديدة واول مرة تدخل على القناة تاعي مرحبا بك، قناة لوتوس كريو. Alors بنات، اليوم جيت نوريكم كيفاش خيطت هذا ال sac cabas. تشوفوا راه سهل جدا جدا جدا، بطريقة سهلة جدا. هذا ال sac حقيقة درته باش كي نمشي ندير les courses، يعني كي نمشي لوكلير ولا المهم نمشي ندير les courses ندير صوالحي فيه. درته كبير يتعمر غاية الغاية. Bon، هذا تقدروا تستعملوه لعدة، يعني ماشي obligé نتوما ديروه les courses. تقدروا تتبعوا الخطوات وديروا sac باش تقراو ولا sac باش للحمام ولا sac لل sport ولا sac de plage. المهم تختاروا ال tissu على حساب l'utilité تاع ال sac اللي راكم باغيين ديروه. Bon، انا استغليت، حقيقة استغليت غير القماش اللي كان عندي في الدار. كان عندي هذا القماش مدي شحال شريته على جزيله وغليظ، جاي غليظ وشباب. تشوفوا من الداخل درت له le biais كاع فين كاين les coutures، وكيفاش درت هاد الجيب درته من الداخل باش يعني في كيما ما نبغيش نرفد le sac à main et le sac اللي ندير به les courses، alors غير هاد الجيب ندير فيها le porte-monnaie وال portable. نتمنى تعجبكم الفيديو تاع اليوم ونتمنى لكم فرجه ممتعة ان شاء الله. بسم الله، نبداو البنات. Alors شوفوا البنات، ديروا نتوما الحجم تاع ال sac ديروا شحال ما بغيتو، ديروا قد هذا. انا هذا ال sac قلت لكم بلي راني ماشي نديره باش كي نمشي ندير les courses ولا au moins يكون عندي هذا في ال sac. Voilà، هذا c'est surtout pour les courses، كي نمشي لوكلير ولا نمشي نشري les courses تاع tous les jours، الخبز، البطاطا، سلاطه، كاع. المهم يكون في sac ي ونجبده. Voilà، واللي تبغي تصغر تصغر. تشوفوا بلي فيه لونين، فيه وجهين. Alors bon، راني دايرته كبير كبير باش يرفد لي غاية. هذا شوفوا مستطيل، كي نطويه على اثنين شحال نلقى فيه؟ شحال نصيب فيه؟ 54 على 56. Voilà، سما fois deux في اثنين. نزيد نحتاج، شوفوا البنات، نحتاج مستطيل واحد اخر باش ندير جيب لداخل باش نحط فيه ال porte-monnaie ولا ça dépend كيفاش. Alors ندير فيه 33 هنا، من لهنا كاين 33 ومن لهنا كاين 58 ولا 57. ونحتاج fermeture éclair لداخل، ونحتاج مستطيل هكا شريط طويل، شريط طويل باش نديره هنايا. Alors هذا نظن غادي نزيد له شوية parce que جاني بان لي قصير. في 1 mètre 16. هذا نولي نقسمها على اثنين باش نديرها هنايا في الكتف ولا نزيد له شوية، on verra. المهم هذا راه فيه 1 mètre 16. ونحتاج ال biais باش يجيني الخدمة لداخل تجيني نقية. اللي ما عندهاش la surjeteuse دير بال biais لداخل. Voilà علاش خاطر ماشي ندير لها doublure. Voilà البنات. Alors بسم الله، الحاجة الاولى اللي نبدا بها، شوف غادي نبدا بالجيب اللي لداخل. شوفوا اسهل طريقه هي، شوفوا تطويو هكذا، تطوي هكذا، تطوي هكذا هنا. Alors هنا شحال نخلي باش هذا، شوف la fermeture éclair غادي تجيني هنايا في الوسط. اش غادي ندير؟ غادي ناخذ هذا ال fermeture éclair، شوفوا le zip راه هنا، ندور هكا نخيط هنا ونولي لكم. تشوفوا هاني خيطت الجهة الاولى، نعاود نجي هنا هكذا نبلع نخيط الجهة الثانية هكا. شوفوا هكذا نقلب، معليش نقلب باش تجيني على يدي. Voilà هكذا هنا، شوفوا هنا نخيط الجهة الثانية. او البنات في هذا الفيديو c'est pas la peine نوريكم المراحل تاع الخياطة parce que de toute façon تشوفوا بالمسرع في الاخرين، الفيديوهات الاخرين. Alors voilà، تشوفوا هاني خيطت هاد الجهة مع هاد الجهة، يعني ركبت le zip. دروك شراني ماشي ندير؟ غادي نجبد هكذا، هادي نجبدها، هادي نجبدها هكا ونخيط هنا على شحال؟ على 1 سنتيمتر. هنا نخيط على 1 سنتيمتر هنا ونخيط على 1 سنتيمتر. هنايا. Alors تشوفوا هاني خيطت هنا 1 سنتيمتر، 1 سنتيمتر، نولي نقلب كلش. غادي نولي نفوت الخياطة هنا، نفوت هنا خياطة هكا hop و hop. Voilà البنات، بعد ما خرجت الخياطة، خرجت خياطة هنا وهنا. شوفوا هاي la fermeture كي راها راتبه. Alors شوف لكم هنا نحسب à peu près 4 doigts ولا 5 doigts، هكا 4 doigts. واش غادي ندير؟ غادي نخيط هنا وهنا بلا ما نقلب، ماشي على ظهره. غادي ندير couture anglaise هنايا. علاش؟ باش يجيني نقي من الداخل. دوك نعاود نوريكم. Alors نخيط هنا، نعاود نخيط هنا ونولي لكم. نخيط ب la surjeteuse، كنت قادرة ما نخيطهاش ب la surjeteuse، وكنت قادرة نخيطها غير ب la surjeteuse وما نديرش الطريقة اللي راني باش نوريها لكم. بصح comme ماشي بزاف عندهم la surjeteuse، alors راني نوريكم، خصكم تتبعوا الطريقه. المهم تخيطوا هنايا وهنايا، تعاود تولي تقلبي هكا hop. تقلبي كلش. تقلبي كلشي. واش تديري؟ تجبدي مليح مليح هنايا، تجبدي هنايا مليح مليح، تخيطي على 1.5 سنتيمتر. ديري هنا خياطة على 1.5 سنتيمتر منا ومنا، هنا وهنا. Voilà تشوفوا خيطت هنايا، خيطت هنايا. نولي نقلب كلش. علاش درت هاد الخدمة؟ علاش درت هاد الخدمة هكذا؟ باش من الداخل تاع الجيب ما يكونش كاين هذاك الكتان اللي ينسل. Voilà ما يبزدلكمش، ما يتقطعش بالخف الجيب هكا. Voilà باش تجي خدمة متينة ونقيه من الداخل. شوفوا هنا راني وريت لكم كيفاش نخيطوا بخده صغيرة. مخده صغيرة بنفس الطريقة تقدروا تخدموا غلاف تاع مخده للصالون ولا الاخر ب la fermeture éclair. المهم هذه هي الطريقة. صاي كملنا مع هذه. من بعد نوري لكم كيفاش ندير. ناخذ هذا ال carré، هذا المستطيل الطويل اللي قلت لكم، هذا مستطيل طويل، هذا مستطيل طويل، نطويه هكا على 2 ونزيد نطويه هكا على 2 هكا بهذه الطريقة. جي هنا نحسب 10 سنتيمتر في 10 سنتيمتر، هنا 10 في 10، ندير مربع. شوفوا نرسم مربع هكا hop. ونقص، جي هنا ونقص، بسم الله hop. Hop voilà. تشوفوا كيفاش تجيني بهذا الشكل، يجيني بهذا الشكل. Alors هذا نجيب هذا الجيب اللي خيطته ونثبت هنا، خص يكون نفس المسافة من لهنا من لهنا، خص تكون exactement كيف كيف. 13.5 Voilà. نشوف نعاود نشوف الا راه نيشان، شوف هكا باش نشوف الا راه نيشان. Oui راه نيشان. Voilà نجي نحط هادي، شوف ها هو ال zip وين راه، نحط هذا هنا هكا هنا، ونجي ندير خياطة هنايا، ندير خياطة هنا. علاش؟ باش نثبت هذا الجيب. Voilà تشوفوا هاني ثبت هذاك الجيب، الجيب دروك هذا راه ثابت هنايا. غادي نقلب هكا، نقلب هكا. باش تجيني سهلة غادي نحوس على الوسط، نحوس على الوسط تاع هاد الجهة، هاد الجهة هادي. ندير هكا، ندير un cran هنايا، un cran هكا، هذا هو ال cran. هادي باش نعرف الوسط فين راه. Voilà، من le cran لهنا غادي نحسب 11 سنتيمتر، 11 منا و 11 هنا. هذا علاش هاد الزوج، علاش باش هنا تجي la ceinture. هيا ونفس الشيء، شوفوا نكحز هكا شوية، خاص يكونوا كيف كيف قد قد. هنايا نزيد نطراسي حتى لهنا، هنا وهنا. Alors باش ما خاطر الطباشير يقدر يمشي، ندير هكا un cran احسن. Hop نزيد ندير des crans هكا هنا هنا. هنا هنا كذلك، وهنا كذلك. Voilà voilà. Alors دروك شاني ماشي ندير، غادي ندخل فيها يعني واحد غادي ندخل زواق. غادي نستعمل هذا ال ruban بقالي وما غاديش ندير به حاجة واحدة اخرى. علاش مانيش باغا ندير به قبائليه ولا، على خاطر درت به بدعية une fois ما عجبنيش بزاف بزاف. علاش؟ على خاطر هذا ماشي رطب، جاي حرش. اما انا غادي نستغله هنايا باش ما نجيش نضيعه. Alors شوفوا البنات هنايا هكذا نحسب على حساب هكا، شوفوا كدوا، ونخيط تكون نفس نبدا ب les épingles، نبدا ب les épingles باش ما يجينيش عوج. Voilà هنا شحال 9:30، انا تاني نحسب 9:30. هنا مانيش في الجهة وين كاين الجيب، راني الجهة تاع الامام. غادي نخيط خياطة هنا، ماشي في هاد الجهة هادي، خيط هنايا خياطة الاولى. شوفوا هاني خيطت هنا، خيطت هنا، وخليت هنايا هاد الجهة مفتوحة. دروك نعاود نجي هنا، شوفوا الجيب اللي خيطته قبايل فتحته. علاش فتحته؟ فتقته يعني. علاش فتقته؟ علاش؟ على خاطر غلطت، نسيت نخلي هنايا l'espace، ما خممتش في الحقيقة ما خممتش. المهم شغل هادي في الاول كنت خيطتها هكا، هي ما نخيطهاش هنايا، نخيطها هنا ونهود ب deux doigts ونخيطها. علاش؟ على خاطر كي نجي ندير بعد كي نجي ندير هنايا العطفه باش ما يجينيش غليظ بزاف، قماش ما يجينيش غليظ. لو كان نخليها كيما هكا ونجي نطوي هكا قماش يجي غليظ بزاف ويغبلني في الماشينه وما يقبضش. اما لو شا غادي ندير، غادي نهود hop، نهود وندير على حساب deux doigts. نثبت ب les épingles. Voilà قلت لكم نخليو على حساب deux، نخليو على حساب deux doigts هكذا، hop هكا حساب deux doigts. نخيط هنايا ونولي لكم. Voilà c'est bon، هاني نحيت. Alors دروك واش راني ماشي ندير، شوفوا نطوي هكذا، نجي هنا، نجي هنايا ونخيط هنا وهنا ونولي لكم. Voilà تشوفوا هاني خيطت هنا وهنا. بنات بعد ما خيطت الجانبين، كي خيطت الجانبين عاود وليت بلاصيت le biais هنا هنا وهنا. تجي الخدمة propre باش تجي متينة وتجي propre. والقماش ما يبقاش ينسل لكم. انا كنت قادرة نخليه غير بلا surjeteuse، بصح مادام كاين بزاف اللي ما يتبعوني ما عندهمش surjeteuse، راني نوريكم طريقه انظف، يعني بلا la surjeteuse. غادي ناخذ le biais هكا، نفتح، شوف، نفتح le biais ونخيط هنايا، نحطها هكا، نخيط هنا ونولي لكم. راح تشوفوا البنات، هاني خيطت الخياطة الاولى. غادي واش ندير؟ غادي نطوي هكا، خيطت الخياطة الاولى، نطوي هكا hop، غنخيط هنايا. البنات تشوفوا هنايا كملت le biais. واش نولي ندير؟ نجي في هادي هنا هكا، هادي نفتحها هكا هكذا hop، ونعاود نولي نخيط خياطة اولى هنايا، ونعاود نولي نلصق le biais كما درت هنايا، ندير هنايا غير هنا في الجوانب لازم تطويوه باش يجي نقي. شوفوا البنات درت خياطة اولى، دروك الخياطة هنا خيطت. عاود شنو نولي ندير؟ نولي نحط le biais هكا، نخرج شوية هنايا، شوفوا هنا نخرج شوية، نقلب هكا، نخيط هنايا خياطة اولى، نعاود نولي نقلب ونخيط الخياطة الثانية. شوف خيطت، شوفوا كيفاش داير. après نعاود نولي نقلب هكا، شوف كيفاش نقلب هكا hop، نطوي. سمحوا لي ولدي بغى يلعب وبغيت نكمل في ساعة هذا خاطر نحتاجه. لو هنا ندورو après كي ها تجي هكا، تجينا هكذا، بعد نعاود نقلب هاك هكا hop، نطوي هادي هنا هكذا voilà. اش ندير؟ نطوي هكذا، نخيط هنايا، نخيط هنايا هكذا، من هنا نطوي هنا وهنا، خيط هنا. شوفوا هاني كملت، شوفوا بالداخل تجي خياطة نقية. دروك واش راني ماشي ندير البنات؟ قبل ما نركب هنايا هاد السبتات هادو، غادي ندير عطفه هكذا، ندير هنايا عطفه هكا hop، هنايا هكا، ونخيط كاع autour. البنات تشوفوا هاني درت العطفه لداخل. دروك شا يبقى لي ندير؟ شوفوا كيما خدمت هذا، درت هادي، شوف هكا شريط طويل 87 على 12، نطوي على وجهها، c'est pas la peine que نطوي على الوجه، ونخيط هنا. خيط، خرجت الخياطة لبرا. تفهموا علاش خرجت الخياطة لبرا؟ على خاطر شوفوا غادي نفتح، شوفوا نفتح هكا هنايا، وهذا غادي نحطه هنايا في الوسط هنايا، خيط هنا وهنا tout le long voilà، خيط هنا وهنا tout le long، ونولي لكم. Voilà البنات، شوفوا نقص الزيادة هنا، يجيوني زوج تاع الاخر. هذه هنا هكا سيوها على كتفكم، شوفوا الا طويلة لا قصيرة، الا تساعدكم ولا ما تساعدكمش. انايا جاتني مليحة، انا عجبتني كيما هكا، بغيتها هكا. اللي تبغيها طويلة اكثر من هكا طولها، واللي تبغيها قصيرة اكثر من هكا تقصرها. Voilà. Alors واش نمشي ندير دروك؟ شوفوا هنا علاش قلت لكم خيطوا غير خياطة واحدة، parce que هنا غادي ندخل voilà. شوفوا غادي ندخل هادي، غادي ندير ب les épingles ونشوف est-ce que طويل ولا ماشي طويل. غادي نقص منها غير شوية، نقص منها غير على حساب 3 doigts. Voilà hop. اي دروك خصني هنا نحط هذه هنايا وهنايا، نتاكد بلي المسافة اللي نخليها هنا منا لهنا ومنا لهنا يكونوا exactement كيف كيف، متساويين تماما. هذه نخلي من لهنا نخلي 17 سنتيمتر. نقبض ب l'épingle هكا. من الخياطة هنايا لهنا نخلي 17 سنتيمتر. Bon نزيد هنايا l'épingle hop باش ما يبوجيش. هكذا Voilà. شنو غادي ندير؟ غادي نخيط هنا منا هكا الخياطة الاولى. كي تجي هنا نمتن غاية، ما ننساش نمتن في هنايا في الجوانب، وعاود نجي هنا ونخيط غاية المربع، نمتن غاية الغاية المربع. هنايا نخيط هكا مربع، هنا مربع، باش يجي متين غاية الغاية. هكذا غادي خياطة نفوتها غير هكا هنا هكا ونمتنها، ندير هكا une croix. راك تشوفوا خياطة هنا هكا باش تجي متينة، mais vraiment متينة. ها شوفوا لداخل كي تجي، شوفوا لداخل كي تجي une croix. Voilà voilà. غادي كيما درت هنا ندير هنايا بنفس، كيما درت هنايا ندير هنايا بنفس الطريقة. وهنا ما عندناش هذاك الخط، ما عندناش هذا، ما عندناش هذا باش نعرفوا le repère ندخلوه، يعني كيما في الامام تاع الظهر ما درتلهش. علاش؟ باش الظهر tout simplement على خاطر هذا جاي حرش، مانيش باغية هذا بال frottement مع ال tissu يخسر لي قشي. Voilà. Alors du coup هاد الجهة درتها lisse. واش غادي ندير؟ غادي نبلاصي هذا، بلاصي هذا tout غير simple، tout simplement هنايا هكذا. غادي نطوي هنايا، شنو نطوي هكذا hop هنا نطوي، نحسب نيشان على حساب هذا هكا. هكا hop hop هكا هنا. نحسب نيشان على حسابه. Voilà بهذه الطريقة. الاخر قبيلة الاخر كنت نقصت منه هاد المسافة، دوك نقصو نفس الشيء. Alors نقص voilà ونطوي هنا هكذا، هنا يكون نيشان. وبنفس الطريقة نخيط هاك مربع، عاود croisé للداخل. Voilà البنات، شوفوا هنايا مادام خليت هنايا هذا l'espace نقدر نخيط فوقه. ها alors شنو نقبض هكذا، لازم يكونوا نيشان هنايا قد قدا. نقبض هنايا ب les épingles باش يقدني، باش ما يغبنيش عفوا. هنا كذلك voilà دير هكذا. Voilà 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 voilà. Voilà, hop, voilà. ايا نقبض ب l'épingle. انا نتاكد باللي راها بعيدة هنايا، سما راه عندي l'espace الكافي باش نخيط. Voilà ايا ونخيط carré كيما درت قبايل. تشوفوا البنات هاي كملت الجهة هذه، وتشوفوا من الداخل هاك تجي، ها هو هذا le carré ويجي بعيد على الجيب، ما كاش كاع مشكل. وهنا تشوفوا كيفاش يجي نقي. Voilà هذا نكون كملت مع الفيديو تاع اليوم. نتمنى يعجبكم الفيديو تاع اليوم وتجربوه وتنجحوا فيه، وتقدوا ديروا même زعما sac للقرايه، ديروا زيدوا له غير fermeture éclair هنايا يولي لكم sac تاع القراية للجامعة للخدمة. المهم ديروا بال simili cuir، ديروا بالقماش اللي حبيتو. Voilà البنات، نتمنى تكون عجبتكم الفيديو تاع اليوم. ما تنساونيش بالاشتراك وبالدعم، يعني بال partage هكا تعم الفائدة. كاين بزاف ما يعرفوش القناة تاعي. تهلاو في روحكم بزاف بزاف، و à une prochaine vidéo ان شاء الله.